مساء الخير. في علاقة وثيقة ما بين وجود شخير عند الطفل وما بين فرط الحركة، وذكرنا هذا الكلام قبل كده، وقلنا أن الشخير بالعادة عند الأطفال هو نتيجة لوجود ضيق في مجرى التنفس العلوي، اللي هو أصلا معظم الحالات تكون بسبب تضخم اللحمية واللوز أو أحدهما. طبعا لما يكون في تضخم في اللوز أو في اللحمية أو الاثنين مع بعض يصير في ضيق في مجرى التنفس العلوي، وبالتالي يؤدي إلى شخير متكرر أو متقطع دائم أو أحيانا. ولكن هذه المشكلة على المدى البعيد تؤثر سلبا على الطفل في ناحية النمو الذهني والسلوكي والعاطفي والمزاجي وحتى الإدراكي والاستيعابي، وبالتالي تؤدي إلى أعراض مشابهة تماما لأعراض التوحد أو أعراض فرط الحركة عند الأطفال. وقد يكون الطفل فعلا عنده فرط حركة، ولكن وجود اللحمية واللوز اللي تؤدي إلى انسداد وشخير في مجرى التنفس تزيد من مشكلة وحدة وأعراض فرط الحركة أو التوحد. إزالة اللحمية أو اللوز أو الاثنين مع بعض يؤدي إلى نتائج جميلة جدا، من ضمنها أن الأعراض التوحد أو أعراض فرط الحركة تقل بشكل واضح. وهذه الدراسة اللي حأعرض لكم هي الآن تثبت هذا الكلام. قارنوا مجموعة من الأطفال يعانون من فرط حركة وكان عندهم لحمية ولوز، وأزيلت اللحمية واللوز، وكان هناك تحسن واضح في قضية أعراض فرط الحركة. وهذا الشيء اللي نحن نقوله من زمان يا جماعة، الأطفال اللي يكون عندهم فرط حركة ويكون عندهم أعراض مشابهة لطيف التوحد، أرجوكم اعرضوهم على طبيب يفحص الأنف ويفحص الجيوب الأنفية ويتأكد من وجود اللحمية من عدمها. إزالة اللحمية واللوز في هذا العمر خصوصا ما قبل المدرسة يؤدي إلى نتائج جدا جميلة في نواحي السلوكية والإدراكية والعاطفية والمزاجية والاستيعاب والذكاء وغيره. لا تحرموا الأطفال من هذه السنوات العمرية المهمة، الجولدن بيريود أو الفترة الذهبية للأطفال، اللي هي فترة ما قبل المدرسة، ال5 سنوات الأولى. هذه فترة مهمة جدا لنمو الطفل ذهنيا وسلوكيا وعاطفيا ومزاجيا. إذا رسالة اليوم، وجود شخير عند الأطفال شيء غير طبيعي. وجود الشخير معظم الأوقات يكون بسبب وجود لحمية ولوز، وأرجوكم إذا كان هناك لحمية ولوز عند الطفل مسببة شخير دائم أو متقطع شيلوها، أزيلوها حتى يستمتع الطفل بحياته وبنومه، وبالتالي تزول أعراض فرط الحركة زي ما هو موجود في الدراسة اللي عرضت لكم إياها من شوي. في أمان الكريم.